ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. भैया इन्हें 2 मिनट जाइए थी बहुत जाती थी थोड़े जाइए बस जज़ाकल्लाह बड़ी سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ठीक है प्यारा भाई ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليما. सही नहीं दिख रहा है ना।
ठीक है ना ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. سبحان الله. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله العظيم. Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.